Voilà, donc deuxième cas, donc je reprends l'exemple de convolution. Deuxième cas, lorsque Q elle admet une racine multiple. معناها racine بركة ما هي multiple que ce soit double ولا triple ما مناش فاهم. مفيد حدها مثلا الرacine بتاعنا قداش؟ x égale à moins 2. Mais اسمع دونك هات نكتب l'exemple هذايا وجيساي de le traiter كالعادة. Exemple 2, deuxième cas. Hein? شنو قلنا لنا في الدوزيام كا باش نخدموا لي ديفيرونت كا وبعد كي نرجعوا ليكزامبلات تاع الاكزامان تلقاهم ساهلين. دوزيام كا شوف يعني ايش عندي يعني اف دو اكس نتاع هي مو بي دو اكس سور كو دو اكس هيك ولا؟ باهي كو دو اكس ديما الدوغري نتاع الكيو اكبر من الدوغري نتاع البي. ديما الفوقاني تلقى الدوغري نتاعو صغيره والفوقاني اللوطاني تلقى الدوغري نتاعو اكبر. هذا تلقى دوغري 1 الفوق واللوطا تلقى دوغري 3. مثلا في الاكزامبل نتاع اللي شفناه تو دوزيام كا دونك قلنا الكيو دو اكس. شنو الكا نتاعنا دوزيام كا ادمي اون راسين مولتيبل اما واحده برك ادمي عاودة برشا مرات une seule solution. Donc je prends une racine multiple تبعني تو باش ناخذ اكزامبل نفسر لك بالاكزامبل باش تفهم اكثر. الاكزامبل شنو فيه؟ اعطيني الاكزامبل x au carré moins 1 sur x plus 2 puissance 3. شنو هي f de x؟ est égal x au carré sur quoi? Sur x plus 2. On a sur x plus 2 la puissance. ما نقلتهاش خاطر الفيصل puissance 3 لا مش مشكل جوست انا est égal هذه باش نبدا من البويسونس 1 وني طالع. شنو باش تولي a sur x plus 2 x plus 2 صح هيك plus bx sur x plus 2 هاي voilà sur x plus 2 au carré a plus c sur x plus 2 3 à puissance 3 2 à puissance 3. اي شوف توا وقتاش سنين اي اسمع توا ريالمون عندي هيك توا شوف باش نضرب وعندي بي سور كيو. اسمع عندي بي سور بي دو اكس سور كيو دو اكس est égal à f de x. نجم نعمل p de x égale à quoi? est égal à q de x fois f de x. fois f de x. q de x fois f de x. باهي شو توا هذه الكل ما باش نضربها في الاكس بلس 2 البسونس 3 هذه كلها. فما دي سامبليفيكاسيون باش يصيروا معناها كي باش نطبق القاعده هذه شنو باش تعطيني؟ باش تعطيني بي دو اكس اللي هي شنو هي؟ اكس او كاري moins 1 égal à quoi? est égal à a fois x plus 2 au carré صحيح ولا؟ plus b fois x. فما simplification عملتها ديريكت plus c. هذه شوف هذه كي تضربها في خليني جوست نبدل الكولور. شوف يعني ما باش تضرب في الاكس بلس 2 بسونس 3 ولا هذه كي نضربها في الاكس بلس 2 بسونس 3 مش بتصير سامبليفيكاسيون ولنا مش بتصير سامبليفيكاسيون تقعد على بسونس 1 الفوق اللي قبلها. هذه كي نضربها في الاكس بلس 2 كل تضربهم في الاكس بلس 2 بسونس 3 يعني ضربت ونشرت راهو على الكل. فما سامبليفيكاسيون لنا سامبليفي شنو باش تقعد لي؟ سي
سي ولا ولا انا كي ضربت في الاكس بلس 2 بوسونس 3 الفوق نجم نعمل سامبليفيكاسيون تقعد لي كان اكس بلس 2 بوسونس 1 ولا انا تقعد لي اكس بلس 2 او كاري بوسونس 3 ونسامبليفي دوغري لان عندي بوسونس 1 تقعد لي او كاري ولا واضحه الباساج ولا واضحة فهمتك. اسمع هو ان فيت وقت اللي ناخذ الاكس وقتاش هذايا الكيو يسانول الاكس يقلع وقت اللي الإكس يقال موان 2 صحيح pour x égale moins 2 اجا لنا عوض لك الاكس بالموان 2 شنو باش نلقى؟ هذه نسميها رقم واحد. رقم واحد عوض لي بالاكس يقال موان 2 ترى شنو باش تعطيني؟ هذا ما باش يعطينا زيروات ولا؟ هذا اكس نول هذا زيرو حتى البيس تولي زيرو باش تقعد السي معناها بور اكس يقال شنو باش تقعد السي يقال كوا وهذه موان 2 كاري قداش؟ 4 4 موان 1 4 موان 3 صحيح طلعنا سي طلعنا واحدة فيها مازالوا زوز طلعنا واحدة ولا؟ نمشي بعد كان نشوف السي وقتاش تعني لا توا ساعة تبعني مليح توا طلعنا واحدة أمورنا مليح لباهي اسمع توا عمل لي ديريفي نتاع البي بريم هذا بتاع اللي على اليمين ولا على اليسار معناها باش ناخذ رقم واحد اما نعمل لها ديري جولا ديريف اعطيني ديريفي نتاع اكس كاري بلس 1 2 اكس صح 2 اكس باش تعطينا 2 اكس ايجال هذه كونستانت باش تتنحى في الديريفي السي اي باهي اسمع ديريفي لي اكس بلس 2 او كاري تولي مطابق 2 لوطا تولي 2 ا اكس بلس 2 وحطك الديريفي الوسطاني تعطينا ا فوا ا بلس كوا صحيحه ديريفي صحيحه ولا؟ اي ديريفي لي اكس بلس 2 على الاكس شنو باش تعطي؟ اي فوا بي تعطي بي بي لي سيت كونستانت تنحى اسمع لنا علاش نخدم فيه الديريفي خاطر لازم ينحي السي ونخلي البي وحدها باش نجم نطلعها فهمت؟ يعني كي نعوض بالاكس يقال موان 2 كالعاده كيما بكري تعوض لي اكس بالموان 2 نو هذه باش تولي زيرو ولا؟ هذه زيرو وهذه باش تعطينا البي بي يقال كومبيان 2 فوا 2 2 فوا موان 2 قداش؟ 2 اكس فوا موان 2 فوا موان 2 عاد موان 4 طلعت البي يقال موان 4 ومن بعد اللي لقيته يعني شنو لقيت سامحني عملت ديريفي توا ديريفي مره اخرى الجران تان او ديريفي مره اخرى مو انا عملت ديريفي ولا هذه جران تان ديريفيتها مره ديريفيها مرتين ديريفي نتاع 2 اكس قداش؟ اي 2 صح هيك وديريفي نتاع الاكس بلس 2 1 فوا 2 ا معناها 2 ا 2 والبي كونستانت تتنحى ولا ما تتنحاش؟ تتنحى الا يقال كومبيان 2 sur 2 صحيح طلعت الا والبي والسي ولا معناها ريالمون اف دو اكس نتاع السورة يقال كوا يقال شو باش نعوض بالا هي نفكرك في الفورمول نتاعنا هي ا سور اكس بلس 2 بلس بي sur x plus 2 carré au carré 1 plus c sur x plus 2 3 plus 2 la puissance 3 الأ قداش لقيناه 1 والبي موان 4 والاخرى سي دقيقة
ها سي شو قال؟ هي خاطر قاعدة نصور بالتليفون مش قاعدة نكتب. السي ما طلعناه احنا السي ولا؟ أي سي قالت 3 هكا مكتوب هاي. مهم. معناها سامحني 1 موان 4 3 صحيح ولا؟ مم. تبقى 1 sur x بلس بلس plus 2 موان moins 4 sur x plus 2 carré x plus 2 au carré plus 3 sur x 2 à la puissance de 3. باهي اسمعني نجم اني باش جوست باش ما تقعدش انت تخمم برشا x plus 2 هذه نجم نرد x plus 2 à la puissance moins 1 طلعها الفوق طلعها لفوق. moins 4 quoi x plus 2 à la puissance moins 2 moins 2 plus 3 x Ouais. plus X plus 2 à la puissance moins 3 وعندي الحق ولا؟ أيوة. اسمعني كي نعمل الانتجرال دو اف ولا بويسونس ان تعرفش البريميتيف نتاعها قداش؟ بالموازان. لا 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 قداش البريميتيف نتاع الاكس كاري؟ x3 sur 3 صح اكس 3 سور 3 معناها اف ولا بويسونس ان هي ريالمون n نزيدهم بلس 1 en fait كنت عندي اف بريم اف بريم اف ولا بويسونس هي اف ان بلس 1 sur n n plus plus 1 كيكا n plus 1 أيوة. باهي يلا دونك هات نعمل اني كي باش نعمل الانتجرال علاش خدمت هيك الانتجرال دو اف دو اكس ولا باش نعمل بريميتيف بون انتجرال كوا ما باش نعمل بريميتيف نتاع 1 سور اكس بلس 2 هي دي باينه هي الان دو اكس بلس 2 ها أيوة. صحيح ولا؟ وكي يبدا عندي اكس بلس 2 كاري وحطيتها ماني حطيتها اون تيرم هي اون فيت كي ناخذها 1 سور اكس بلس 2 كاري البريميتيف نتاعها هي موان 1 سور اكس بلس 2 خاطر هذه كي نعمل لها الديريفي هذه كي نديريفي تعطيني الديريفي نتاعها 1 سور اف مش 1 موان اف بريم سور اف او كاري 1 سور اف وقت اللي هذه ها جو لا ديريف موان اف بريم سور اف او كاري هي كي باش نحط موان بار موان تولي بلوس ولا؟ اي كي نديري في اللوتاني تعطي 1 واللوتاني نحطو او كاري سور اكس بلس 2 اوكي معناها ريالمون شنو باش تعطينا هذه اون فيت موان موان 1 سور اكس بلس 2 كور عندي موان 4 فوا موان 4 دونك تولي بلس 4 فوا 1 سور اكس بلس 2 قاعده تتبع ما اي فوالا وكي نكمل اني اون فيت هذه نحسبها اف ولا بيسونس ان تو لان خاطر بيسونس موان 3 لازمني نستعمل الفورمول هذه من الاولانيين خذيتهم لك بطريقه سهله حتى هذه تنجم تطبق لها الفورمولا بيسونس موان 2 كان ما فهمتش لنا الفورمول هذه تخدمها كيما باش تخدم توا بيسونس موان 3 بلس 3 كوا هذه احسبها اف بريم هي الديريفي نتاع الوسطاني هي 1 والبويسونس موان 3 donc est égal à quoi moi fn plus 1 sur n plus 1 est égal à x à la puissance x plus 2 à la puissance moins 3 plus 1 moins 2 moins 2 sur n plus 1 allez moins 3 plus 1 sur moins 2 فهمتي ايش عملت؟ اي plus une constante
plus donc k. Donc ln de x plus 2 plus 4 fois 1 sur x plus 2. هذه كيف نجم نطلعها بالفورمول هذه tel que n égale à moins 2. انا خدمتها لك بطريقه اخرى فهمت. سي بون. اي سافا. هذا كيفاش جو ديكومبوز. وقت يبدا عندي اون راسين دوبل محطوطه وحدها. فوالا دونك هذايا تسمى اصعب من الكا اللي خدمناه وقت اللي عندنا دي راسين سامبل. اوني داكور. فوالا دونك هذايا لو دوزيام كا. شنو قعد لنا دونك قعد لنا لو تروازيام كا. التروازيام كا وقت اللي يبدا عندنا دي راسين دوبل ومعاهم راسين سامبل مخلطين. اوكي. Voilà, donc je reprends la troisième partie. Je traite le troisième cas. Q admet plusieurs racines dont d'une au moins et multiple. ايش معناها لنا؟ هكا واحدة دوبل. هذه multiple. واحدة سامبل لنا. 3 racines. La solution x égale 1, c'est une racine simple. Double. Ou x égale à moins 3, c'est une racine simple. فهمنا؟ Donc خليني je reprends le troisième cas. لنا troisième cas. اي troisième cas نتاع شنو؟ دونك لنا troisième cas. troisième cas racine double ومعاها racine simple. concernant le Q de x. نفكرك ديما اللي عندي f de x est égal à p de x sur q de x. q de معناها ديما مربوط بالراسين تاع q de x. تعطيني l'exemple. نرجع l'exemple هذا. égal à quoi 3x carré x moins 1 au carré x plus 3. f de x égale 3x carré. شنو قلنا بعد x moins 1 au carré اي au carré fois x plus 3. plus 3. اسمعني كالعاده باش نضرب هذه الساعه هي الكالكول نتاعها شنو هي؟ هي الساعه a sur x moins 1 plus bx plus b sur x moins 1 voilà carré plus x moins 1 au carré plus c sur x plus 3 plus c sur x plus 3. x plus 3. باهي كي نضرب كالعاده فوا كيو دو اكس مش تعطيني. ما قلنا البي دو اكس est égal à quoi? P de x égale à quoi? معناها البي دو اكس 3 اكس كاري صحيح ولا؟ اي ما قلنا شو باش نعمل كيو دو اكس فوا اف دو اكس. هذه سيبوزون هذه كلها اف دو اكس فيها الاو والبي والسي. est égal à quoi? دونك لان عندي 3 اكس كاري صحيح ولا بي دو اكس؟ اي والبقيه الكل باش نضربها فوا اكس موان 1 au carré fois x plus 3. Donc خليني باش نعمل ديفلوبمون لنا fois x plus 3. Qu'est-ce que ça va me donner? x هذيك باش نضربها الكل في الاكس موان 1 او كاري تصير سامبليفيكاسيون لنا. اي تعطيني a fois x moins 1 fois x plus 2 plus 3. ouais b plus b x moins 1 au carré باش نحها كومبليتمون x plus 3 واضحه سامبليفيكاسيون plus c x moins 1 au carré. Ok, c'est bon. Mais شنو هما لي سوليسيون تاع البولينوم هذا؟ مو x égale à 1
و x égale à moins 3. moins moins 3. 3. Solution telle que du x. Hein? Mais Ouais. pour x, سامحني, pour x est égal à voilà, pour x égale à moins 3. هات شنو ندير moins 3. ترى عوض لي لنا بالاكس بالموان 3. هذه قداش تطلع؟ هذه سميها رقم واحد. في رقم واحد عوض لي الاكس بالموان 3. هذه 3 فوا موان 3 وكاري. 3 فوا 9 قداش؟ 27. 3 فوا 9 27. 27 ايكال ما على خاطر ديسنا بعض هذيك علاش. مش مشكل. 3 فوا 9 27. اسمعني كي نعوض هذه بالموان 3 هذه الكل تولي زيروات ولا؟ اي وكي نعوض لنا بالموان 3 هذه الكل باش تولي زيرو. باش تولي زيرو. زيرو. دونك هذه موان 3 موان 1 قداش؟ موان 4. موان 4 وكاري. 8. لا 16. 16 سي. هاي سي égale à quoi? C'est égal à quoi? C est égal à 27 sur 7. 27 sur 16. واضحة؟ باهي. تو إذا كان j'essaie de voir autrement. Donc طلعت واحدة فيهم توا. اي. خلينا نشوف فما الثانية نشوف كيفاش تطلع. إذا كان نعوض الإكس ما قلت نعوض بالموان 3 تطلع. فوالا. إذا كان نعوض ولا شنو؟ لا فوالا خلينا نثبت شوية خاطر لنا إذا كان جو رومبلاس إذا كان توا باش نبدل باش نعوض بالآن. إذا كان هذه ألسان نول وهذه زادة ألسان نول ما عادش معناها ما نجمش نطلع على الأعلى للسي. صحيح ولا؟ أي. كي نعوض يعني طبعا نطلع البي ولا نجم نطلع البي. أي كي تحط الإكس إيجال 1. أي فوالا بور إكس إيجال قداش؟ إيجال 1. شنو باش تعطينا؟ تعوض إكس بالآن لنا. باش تولي بي تولي 3. ما هو رقم واحد هذه ولا؟ باش تعطيني 3 فوا 1. 3 إيجال كومبيان؟ إيجال 4 بي. ها؟ 4 بي. البي إيجال كومبيان؟ علاش حاطين 3 إيجال 4 بي؟ مو عندك 3 إكس كاري 3 فوا 1 وكاري هي 3. هذا صفر وهذا صفر. دونك قعدت لي بي فوا إكس بلس 3. وهذه 1 الإكس 1 دونك تولي 4 بي. معناها البي تيجالا 3 sur 4. طلعوا زوز. مازالت لي واحدة بركة معناها مازالت لي لأن الأ باش نعطيك جوست ميثود سامبل باش نبقاش تعمل في ديريفي أنت لأن ما هو قاعدة واحدة اون سول فالور و سيبوزون ce que je vais faire. ياخذ أي عدد آخر. اسمع خذ أي عدد خذ pour x égale à 0 quelconque. ما أخذت x égale à 0 سامبل معناها x égale à 0 صح؟ رقم واحد شنو باش تعطيني لنا؟ تولي 3x كاري تاع لا 0. اسمع 3 دونك باش تعطينا 0 لنا. باهي إيجال هذه 0 موان 1 قداش؟ موان 1 وموان 1 فوا 3 موان 3 موان 3 موان 3 ولا؟ باهي بلوس 0 بلس 3 و 3 فوا بي 3 فوا 3 sur 4 3 فوا 3 sur 4 باش تعطينا 9 sur 9 sur 4. 9 sur 4 صحيح ولا؟
plus 0 moins 1. Moins 1 au carré. moins 1. 1 fois C, on a plus C. C قداش؟ C هي 27 plus sur 16. 27 sur 16. Voilà. Est-ce que نجم نطلع الA؟ اسمع نجم نحط الA نحولها على اليسار تعطينا 3A égale combien؟ 3A égale ترى واحد المقامات لنا. moins sur 16. هذه نضربها في 4 9 fois 4 قداش؟ 36. 36 plus 27. Égale à combien? Je te dis 63. Ah oui. 63 sur 16. sur 16. On a A égale à quoi? 63 sur 16 fois 3. Oui, voilà, sur 16 fois 3. C'est simplification par 3. هذيك نقسمها نقسمها sur 3 تعمل 63 sur 3 باش تطلع لنا 21. 21. Donc 21 sur 16. كيكا 21 sur 16. Donc في الاخر شنو طلعت لي الاف دو اكس؟ كي نعوض الA والB والC Je dis 21 sur 16. f de x est égal à 21 sur 16 fois quoi? Fois 1 sur شنو حطينا من الكريتور تاع خلينا نرجع الكريتور الاولى بكلها وين هذه x plus 2 ولا مش هذه توزيام كاع احنا sur x moins 1 باش ما نطلعوهاش x moins 1 x moins كيف يعني 21 نورمالمون نحطها لنا 21 sur 16 بلاصه الان يعني خرجتها لبرا اي بلس كوا بلس بي قداش البي؟ ب 3 sur 4 حاجه كيك 3 sur 4 3 sur 4 3 sur 4 fois 1 sur x moins 1 au carré hein? x moins 1 au carré plus C 27 sur 16 27 sur 16 fois 1 sur x plus 3 كيك اي x plus 3 اي x plus 3 égal تقعد هيك ثواني حاجتي بالبريميتيف نتاع اف دو اكس اش تعطيني بريميتيف دو اف دو اكس égal est égal à 21 sur 16 fois ln de x moins 1 ln de x moins 1 x moins 1 plus 3 sur 4 هذه كيما نتاع بكري fois moins 1 sur x moins 1 خاطر هذيك الديريفيه تعطي 1 sur x moins 1 au carré ها plus 27 sur 16 ln de x plus 3 hein ln de quoi? x plus 3 x plus 3 voilà plus une constante c بديت كيفاش معناها يطلعوا لي كونستانت فوالا طلع الA والB والC دونك هذا الكاو قريب عندنا واحده دوبل والاخرين في الكونتكست صعب اصعب واحده تريبل هي التريبل هي الصعيبه التريبل صعيب شويه معناها كان مش موجوده في الاكزامات نتاعكم سي با لا بين باش تركز عليها ركز على الاولى والثالثه ها تروزيام كا